الحكومة القطرية دزت سفيرها إلى العراق، ثم طلبوا بعد أسبوع موافقة أو أقل من أسبوع، يمكن بعد 3 أيام، أن تعود طائرة فيها مستشار أمير قطر. استغربنا أنه كانت هناك جنط كبيرة بأعداد كبيرة، أموال كمية هائلة، مئات الملايين دولارات، وضعنا اليد عليها، تحفظنا عليها. إدخال المال بهذا الشكل خطأ، يعني مئات الملايين تصور تعطى إلى جماعات مسلحة، شو يصير بالبلد؟